السلام عليكم، مرحبا بكم. هذا النهار غنوريكم كيفاش ترقدوا الحامض، كيفاش الحامض كيترقد. كنحتاجو 3 كيلو ديال الحامض، فيهم باكيه ديال الملح ديال درهم. بسم الله على بركه الله. بحال هكا المهم الحامضه ما كتقسمش كلها حتى سميتها توصل لقد القطه، غير حد هنا بحال هكا كتبقى لاصقه مع بعضياتها. عاشق صغيره ديال الملح لكل حامضه كنديرو ليها بحال هكا على 4 عاشق صغيره ديال الملح لكل حامضه. مرين على هاد الكميه بحال هكا حتى نكملوا هاد الشيء ديال الحامض، حتى نكملوه بحال هكا. كنديرو انا بغيت غير نذكركم بلا راه الملح هذاك الملح ديال الدرهم، ولكن الباكيه ما كدارش كامله، كدار القياس منها عاشق. كل حامضه فيها معلقه صغيره، كل حامضه فيها معلقه صغيره. وهاد الصغار ها هما، هاد الصغار كنديروا لهم بحال هكا، ما كنديروا لهم بلاتي. هاد الصغار كنديروا لهم عاد بحال هكا ورشيط مره بحال هكا. هادو كيداروا لتحت كيطيبوا وحدهم ويبقاو هما الاخرين. هادو كنديروا لهم عاد بحال هكا بالفورشيط. غتهود عليهم الملح ويهود عليهم الماء ديال هاد الحامض الاخر يطيبهم. ومن بعد داك الحامض البلدي هذا وقته كان يدير 10 دراهم، دابا كناخذ خديته 160. بدا كيرخص، بدا كيوجد، كيبقى حتى كيولي 120 وما كينزلش على 120، ما كينزلش عليها. وراه هو حامض مزيان صحي. وهاد البلاستيكه اللي غندير فيها هذه الصحيه، هذه ديال الدواء صحيه، ماشي زعما شي بلاستيكه كيف ما كان. المهم اللي واجد عندك ديريه، بغيتي ديريه في الدجاج احسن ديريه في الدجاج. بسم الله. هاد الصغارات كيجيو لتحت بحال هكا. بسم الله بسم الله. هادو حيت ما درناش فيهم الملح غنديرو لهم بحال هكا 3 معالق ديال الملح غنلوليهم بحال هكا. غنشدو الحامض غنستفوه بحال هكا. بسم الله. بدا وحده يتستف بحال هكا. مزيان عارفه كتهز 3 كيلو د الحامض، خايد يدك مزيان يتستف ويدك. انا غنوريكم داك اللي واجد، اللي وجدتو 15 يوم. هذه باش وجدتو وليت كنصب به 15 يوم. غنشدوه غنسدوه بحال هكا، نزيرو عليها مزيان بحال هكا بحال هكا. ديال بايته الغد غنقلبوها بحال هكا، كنخليوها بحال هكا مقلوبه. الصباح ان شاء الله كنردوها بحال هكا وهي كتطلق حتى كيولي الماء واصل، الماء كيوصل لحد هنا. وهذاك الماء اللي كيوصل لحد هنا كيتعسل. ملي يتعسل نبغيو نطيبو الدجاج، كنشدوه نكبو منه 1 المعالقه وعلى حسب الملح. الدجاج ما يكونش مالح بزاف، ونكبو معالقه من هذا على الدجاج. وراه كيجي معلك ويجي طياب، يجي من داك الشكل. هذا هو الشكل النهائي. هذا يلاه درتو انا ب 15 يوم. تو ب 15 يوم انا وليت كنخضر به نديرو مع الحوت، نديرو مع الدجاج، مع اللحم، مع شما درتيه كيجي مع الخبيزه. مازال ان شاء الله غنوريكم الفيديو ديال الخبيزه. مع الخبيزه كيجي زوين، مع اللحم، مع الدجاج، مع الخرشف، مع كل شيء. ها هو داك الماء ديالو، هذا ما دايره فيه لا ماء لا والو، غير الملح. طلق هذا الماء معلك بحال هكا. الماء ديالو ها هو الماء اللي كيتحط عويشق مع اللحم ولا مع كتجي مع الحوت، كيجي زوين، كيجي رائع. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وشاركوا معايا في القناه.